السلام عليكم. طبعا هذه قصة ما قبل النوم. هذه أشهر قضية حصلت في الكويت في الألفية، يعني من بين سنة 2000 إلى 2012 و13. أنا ما بحدد علشان يعني افهموها عاد أنتم. هذا قصة فنانة تعرضت لأسوأ موقف وأحرج موقف ممكن أن تتخيله في حياتك. يوم من الأيام انتشر في بداية الألفية، انتشر شريط قبل الناس تسجل كلها على أشرطة الفيديوهات مال الفيديوهات، والناس تداول هذا فيديو الفنانة الفلانية وهذا فيديو الفنان الفلاني. وكانت عندهم شيء يعتبر من النوادر جدا انك تحصل فيديو يعني لفضيحة او شخصية معروفة وانتم عارفين. الله يكفينا شر الفضايح، انا ما اقصد يعني، لكن هذا اللي كان موجود في ايامها. لما واحد تسمع يقول لك عندي شريط حق شخصية معين، شيء يعني كبير بالنسبة لهم. الحين السوشيال ميديا صاروا الناس عادي علني، قبل لا غير. لازم تقدرون حطوا نفسكم في الزمن ذاك يعني. المهم انتشر شريط لفنانة مشهورة جدا، وكان ايام نجوميتها بعد. شلون؟ والناس بدأت تتداول وين طبعا شباب العفلنجية يعني يدورون هالشريط، ومنو هذه وكذا وشلون. شيء غريب، والفيديو بالساعات. شنو قصة الفيديو هذا؟ الفنانة يوم من الأيام وصل لها الشريط، هي نفسها صاحبة الفيديو وصل لها الشريط، انصدمت. شنو هذا؟ بالساعات، واحد مصورها بالساعات، خلال تبديلها ملابسها، خلال تمشى ببيتها، خلال ما ادري شنو. الله يستر على الناس، يستر على العالم. الخطأ منها. قولوا لي ليش؟ التصوير مبين واحد مصور يعني الفنانة من الشباك، وطول الفيديو اللي مدته ساعات والفنانة مبينة واضحة من غرفة لغرفة، من الصالة لما ادري وين، وهي قاعدة مع الناس وهي بروحها وهي تبدل ملابسها وهي ما ادري شنو. يعني هذا متقعد دريشة 24 ساعة مفتوحة، هو مثل ما تقول الغطاء او الستارة او الشتر او ما ادري ايش يسمونه، يعني واضحة مكشوفة. لذلك المراهق لما يشوف منظر نفس هذا يعني يوزه الشيطان. اذا رجال كبير يوزه الشيطان، شلون مراهق يعني؟ المهم مالكم بالطويلة، الفيديو مبين واحد مصور الفنانة لمدة ساعات وبشكل واضح جدا كنا قاعد وياها داخل البيت. شلون؟ المهم هي ما صدقت خبر، خذت الشريط وطارت فيه للمخفر وتشتكي. طبعا انهارت، كانت عبارة عن فضيحة وشيء يعني يعتبر كبير ايامها. منو الناس ما عندها سيرة الا هالسالفة هذه. وشلون؟ شيء غريب. اول الحين تعال بطل انستغرام ولا بطل سناب وشوف البلاوي، يعني ما عندهم مشكلة. الله يكفينا شرهم، والله لا يوفقهم. المهم فعلا سجلت قضية. من خلال مشاهدتهم للفيديو اكتشفوا موقع التصوير هو البناية المقابلة لبيت الفنانة، لأن الزوم اللي كان طالع من الكاميرا من جهة شباك بيتها يثبت ان هذا البيت اللي جنب هذا المبنى هو اللي الشخص اللي كان يستخدمه للتصوير. راحوا طقوا الباب بعد ما اخذوا اذن النيابة واطلبوا تفتيش البيت. بالفعل لقوا كاميرا تصوير فيديو عالية الدقة. شلون عالية الدقة؟ يعني فيها زوم يكشفك لو بعد كيلوين 3، وهذا الولد مستخدمها
مسافة تقريبا 40-50 متر، يعني كان التصوير جدا واضح. من اللي استخدمها؟ صاحب البيت ولا واحد من عياله؟ بدأوا يحققوا مع صاحب البيت، وصاحب البيت عرفون وده انه شنو ما يضر عياله. قال لا، اول شيء انكروا، هو ما يدري ايش السالفه، انكروا كذا. سأل عياله، لا يبا مو احنا. زين، يدوروا الاشرطه، ما كان عنده اشرطه الولد، يعني ما هم عارفين هل هو الابو ولا عياله يعني. المهم ما لقوا اشرطه، لقوا الكاميرا. مع التحقيق مع عيال الريال اعترف واحد فيهم عمره 18 سنة، طالب آخر سنة بالثانوي تقريبا. ايش فيك عسى ما شر، ايش السالفة؟ كان يقول والله أنا وزني الشيطان. شلون وزك؟ قال أنا شفتها أول مرة بالصدفة كذي، وكانت واضحة قدامي من خلال شباكه، لأن هي ما تسكر الستاير أبد يعني. والظاهر هي هم مسكينة ما كانت تدري إنها مكشوفة للعالم، لأن تعرفون بعض الزجاج البيوت يكون لونه يعني من خارج البيت يكون مثل المراية، لكن من داخل يكون شفاف. عرفت شلون؟ فممكن إنه كان العكس، هي اللي ما كانت تشوفه لكن هو يشوفها. يمكن الزجاج كان يعني مركب في الخطأ بالعكس، ولا في خطأ معين، لأن ما كانت منتبهة. مستحيل وحدة تخلي كذي شباك 24 ساعة مبطل، والشباك ما هو صغير كبير، يبين الريال واقف من فوق تحت واضح شكلك، فمستحيل. وهي بنت، وأغلب اللي بالشقة بنات. الولد هذا مراهق، شاف المنظر قدامه استخف، راح على طول وأخذ كاميرا أبوه. الظاهر أبوه كان عنده هواية تصوير وعنده كاميرا، لكن كانت كاميرا يعني عالية الدقة بروفيشنال وفيها زوم بعد. المهم الولد ما صدق خبر ويحط الزوم من دريشته لدريشة الفنانة، ويقعد يصور يوم، يومين، 3، شهر، شهرين. الولد لين حس انه مل، قال يبا خلنا اسجل فيديو. قام يثبت الكاميرا ويمشي، يروح المدرسة ويروح شغله ويرد بالليل يطلع الشريط، وهذا حالته. بعد فترة الولد حب يشتغل بزنس. شلون؟ قام يشتغل تجارة في بيع الأشرطة الفيديو، هالتصوير الحصري، وقام فعلا يبيع الشريط الواحد على 5 دنانير فقط. وين؟ في المدرسة عند ربع الطلاب، من يبي شريط الفنانة الفلانية، من يبي شريط وهي مسكينة ترى، يعني هي ما كانت تسوي شيء ببيتها، يعني مستورة، لكن قدر الله هي ما كانت حاطة الستاير وانفضحت مسكينة. المهم قام يبيع الشريط على 5 دنانير، وباع 9 أشرطة. ال9 أشرطة هذه بلمح البصر صارت بالآلاف، واحد ياخذ ينسخ من الثاني بالآلاف. مو كذي، مو بالكويت، الأشرطة وصلت حق كل دول الخليج بدون مبالغة. وبعدين تطور الموضوع، صار بالنت والفلاش والسيديهات مالكم بالطويلة. الفنانة دشت بحالة نفسية صعبة جدا، أحالوا لنيابة الأحداث، وتم تسجيل قضية تشهير وتجسس على خصوصيات الناس. المهم الفنانة طبعا تم الاتفاق معاها بعدين، ما أدري إذا اتفقوا ولا لا، لكن كانت تطالبهم بالتعويض المادي والأدبي عن اللي حصل لها. وشوي شوي، سنة ورا سنة ورا سنة، لين الناس بدأت تنسى هالموضوع. لكن السالفة هذه كانت تعطي الناس درس، وفعلا الناس بدأت تنتبه على شبابيكها، على بيوتها، على المراهقين، على عيالهم، على التصرفات اللي يعني من بعض، للأسف بعض الجيران بعضهم بعض. فانتبه، عندك عيال، عندك بنات في البيت، حذر عيالك من هالتصرفات، وانتبه على بناتك من الشبابيك والبيبان اللي مبطلة 24 ساعة.
الله يحفظكم ويحفظ أهاليكم. لا تنسونا باللايك والاشتراك، وفمان الله، مع السلامة.